ولا نحكي لكم هذه. عبالكم عندي وحده خالتي، عندي بزاف خالاتي وكامل شابات ما شاء الله، mais عندي وحده هي الصغيرة كامل فيهم. بكري كانوا يضربوا بها المثل في الزين، يقولوا لها تشبه، يقولوا لها شاكيرا، يعطوا لها شاكيرا parce que تشبه لها، mais elle est tellement belle. كانوا يضربوا بها المثل، وين تجوز كامل يشوفوا هكا. Elle est tellement belle ما شاء الله. دوكا تزوجت الحمد لله، elle a fait sa propre maison et tout et je l'aime beaucoup. Et puis voilà، تزوجت عايشكم في باريس وجات معايا. C'est la raison d'ailleurs علاش ما حبتش للدار.